فيكم يا اخي، صح ولا لا؟ لا، كنت تضحكوا، ما تضحكونيش، بصح دوك لازم نزعف. لا، لازم خلاص، خاطيني الهربة تسلك. درتوهم بعد، خاطيني الهربة تسلك، ما كاش. تقعدوا هنا، vous assumez. Merci بنت البارود. اقعدوا هنا، اقعدوا هنا تسمعوا، ما كاش لي يخرج من ال live. كلكم تسمعوا، تسمعوا. Bon، انا نحبكم بزاف وكاين بزاف اللي يحبوني. انا بحبكم وفي كتير عالم بتحبني، الحمد لله، لكن هناك فئة هيك بسيطة، صغيرة، صغيرونة هيك، يعني فئة 3% ولا 4%، يمكن أربع أشخاص أو هيك. وش فيكم؟ وش بيكم؟ شو بكم؟ وش كاين؟ وش صارلكم؟ شو كان صالي؟ وش كاين؟ أنا نشوفه عندي كم يوم وانا نلاحظ ونراقب ونلاحظ ونراقب. راكم تحت المراقبة وراكو زدتوا عليها، راكو بديتوا بديتوا. انا نقول لكم روحوا غير بالعقل، اتنفسوا، parce que كثرتوا على واش وصاكم. كاين ناس راهي، سمحوا لي، امنت وراهي تدخل روحها في حياتي. ما تدخلوش في حياتي، non، لا، impossible. ما تدخلوش في حياتي. انايا حياتي خط احمر. شكرا بنت البارود. حياتي، القرارات تاوعي، واش ندير، واش نلبس، هذه ما تقدروش تدخلوا لي فيها، impossible، ما نسمح لكمش. قصروا معايا، ضحكوا معايا، ديروا واش حبيتوا، OK. كمان بدكم مثلا تعطوني ملاحظات، على العين والراس، بصح باسلوب راقي، ماشي تجو تعطوني اوامر. انا ما نحبش اللي يعطيني اوامر، وتعرفوا عقلية شوشو، الاوامر لا. شكرا بنت البارود، ضياء الدين، شكرا. D'accord، انا حتى لو يدعموني ما راحش نسكت، نهدر نهدر ونهدر حتى ونهدر حتى وين خلاص، parce que كثرتو يا mon ami، كثرتو، تلونسيتو. لامو ميرسي لو ليالي، شكرا. الاخضر، شكرا. شوشو، ميرسي. تلونسيتو. وردة، شكرا. ليمار، لا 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 لا، نحكي معاكم. الغزالة، thank you. Le vert، le القلب الاخضر، شكرا. هدى. انا اليوم دقت لي، قاعد وصلت لي هنا، وصلت لي هنا شوية ونفتح live. شكرا، ما كنتش حنستنى لدوك لهذا الوقت. ليالي، thank you. هدى. خلاص، قلبي تعمر، لازم نحكي، ما نافقكمش، لازم نحكي لكم. عندي مده وانا الانتقادات، ما نحبش انا هذوك الانتقادات، مش انتقادات شغل تعطوني ملاحظات بطريقة ما عجبتنيش. فهمتوا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ نجوم، شكرا. ريان، بنت البارو، thank you. تكبيس و share، ماذا بكم. انا ندير لكم خاطركم ونحبكم ونساعفكم واني هنا وكذا وكذا وكذا، بصح كاين عفايس ما تقدروش تحكموا فيا. شوي ديزو، انا انسانه، انا برج الجدي، انا برج الجدي تاع الصح. انا اللي يقول لي هاك نقدر نعكسو في وجهه، normal. جو جيتو عزاز عليا وما حبيتش. شكرا بنت البارود، شكرا آية. جيتو عزاز وغاليين عليا، نحبكم، الله غالب، ربيت الكبده عليكم. Sinon بصح ما تنخدعوش بهاد الكبده والحنانه. كي ندور راكو تعرفوا، كي ندور راكو تعرفوا. اسمعني، شاده روحي وشاده قدري، alors غير ما كله نعاقبكم بالطريقة تاعي الخاصه. Déjà اليوم عندي ما عندي ما تلفتوها لي. ايش صار؟ مسألة عائلية. شكرا ليالي، وانا احبكم. ما حبش يواسي هذا، ما فهمتش وش بيه. يا ربي العزيز، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ عايله هايله، نتوما عايله هايله. تذكروا هذيك الحصه، عايله هايله، هذه هي. من داك تجرجروني، من داك نجرجركم، من داك تغيضوني، من داك نغيظكم، شوية من عندي شوية من عندكم. اي شي نديرو، سبحان الله، حاجة اللي نديرها تخرج لي وحده ولا يخرج لي واحد، ما نعرف منين يخرج لي، من الارض ولا تجيني من السماء ولا ما عرفتش منين تجو كاع. ما قدرت لكمش. الله يبارك، هاك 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 هاك، ما شاء الله. في الخدمة نحبكم، هاك هاك هاك. في الخدمة طيارة، نعرفكم شاطرين، بصح زيدوا، ماشي تجوا ليا هكا وهكا. انا غير انا شوفوا، اللي يجي يقول لي ندير كثر، ندير نزكر باش نتفاهموا. بالك تقولوا زعما راح نقول لكم ايه ومن نزكر، تقولوا ليش ما تقولوا ليش. يا يما طلعت لي سخانه déjà، حتى الريموتو ما حبستها، عديتها. كانت في الترك ما تمشيش، دوكا ثاني في قطر عديتها ما تمشيش. علاه علاه؟ كيفاه ما نتقلقش؟ bien sûr نتقلق. نتوما حبيتو تخرجوني هكا، خرجوني هكا. صالح والبارح، اليوم وامس وقبل امس، وعندي مده وانا نشوف واحد الشغلات. خلاص اخلاص، صح يشدني الضحك ما نقدرش. voilà، اخر مره، اخر مره. قلت لكم اخر مره. الواحد يكون sérieux، بصح حنا حولاتي ما نقدرش نقاومكم، العسل تاعكم ما نقدرش نقاومو، نضحك، الله غالب، جدية ما كاش معاكم. ما نكون جاده نقاومكمش، نضحك، الله غالب، سحرتوني. كش ما درتو، جريتو عليا، جريتو عليا، باينة هذو النحولات يا درا. ندير لهم استدعاء، نجوزكم conseil discipline. شكون هادو خويا؟ مجيش، ما عندي، ما نعرفكمش. voilà التأديب دقيقة، مع من جولة، مع من حبيتوني؟ ما كاش. سعاد بغين، شكرا. شوفوا اللي راهم فاتحين، قولوا لهم هما يجوا يبعثوا لي، ماشي انا، parce que انا déjà راني ما كاش. انا منكم نزعف، انا منكم نزعف، انا ودي يضحكني. ايه انا والله غير قلقتوني شوية، ما نكذبش عليكم، تقلقت، غاضتني، غاضتني عمري. وحده شغل اوامر، شغل حسيتها ما على باليش. سقم روحك خو، قالت لي شغل قريب تطلع عليا وتقول لي سقم روحك خو. عندي ظروفي، عندي كيما كاين عفايس il fallait pas كاع تحكوهم، il fallait pas. كاين عفايس ما يتهضروش، ما يتقالوش، عيب. اللي نديرها شينز، علاش ديري هكا وعلاش ديري هكا، وتدخلوني في الصوالح وتدخلوني. انا انسانه ما عنديش مشاكل في حياتي، انسانه نحب نضحك، نحب الصوالح، نحب بزاف عفايس. نحب بزاف عفايس انا نديرهم، عندي شغلات بحياتي. انا انسانه طيوبه، تعرفوا قلبي ابيض، تعرفوني انسانه مسالمه، ما عندي مشاكل مع حتى واحد. ايه، واش بغيتوني نولي انا ما نتفاهم؟ ما كاش، ما نحكي مع حتى واحد، ما نعرف حتى واحد، مكاش منها. نحنا في ربي خلقنا لنتعارف، ماشي لنتقاتل، لنتعارف باش نحبوا بعضانا ونتعارفوا كل شيء. وانا اهدافي نحب كل الناس. انا الهدف تاعي انه نبين للناس بلي انا انسانه نحب الخير ونحب كامل الناس، واللي عنده مشكلة هي هذيك مشكلته الشخصيه، ماشي مشكلتي انا. لا غالب، انا انسانه ما نعرفش الحقد وما نعرفش انسانه ما نعرفش الحقد وما نعرف نسامح ونعرف ما عنديش bon خاطر شكرا ما كاش. bon كاين عفايس ما نسمحهمش، bien sûr ما نسامحهمش، كاين عفايس bien sûr خط احمر ما نسمحهمش، بصح en général انا انسانه مانيش حقوده، ما عنديش قلبي اللي يشد زعما الحقد اصلا. ما نكرهش، ما نعرفش نكره، نحن انا نشوف انسان، اي انسان فوق الارض، فوق كوكب الارض، نشوف اي انسان، اي جنسية، اي شخص بشر، نحن عليه. الله غالب هكا انا دايرة. وشنو ومن بعد دوكاتيك نتوما ربي خلق وفرق، انا ربي خلقني انا انسانه نتفهم شخصيتكم، بصح ما تفرضوش عليا. OK نتوما بالك عندكم هاد العقلية، بالك تشدوا الحقد، بالك كذا، بصح انا ما نشدش الحقد، انا ما نحقدش، انا انسانه ما نحقدش، انسانه طيبة، قلبي ما يحقدش، ما نعرفش الحقد. واحد ما يكون دار لي حاجة يقول لي سمحي لي ومنا وقلبه يصفي من جهتي، نسمح له normal، ربي سبحانه يسمح ويغفر. اما كاين شغالات صح ما نسمحوش في شغلات اكيد كاين عفايس خط احمر مثلا ما نقدرش نسمح فيهم، ولكن كاين صوالح اخرين نسمحو normal. وانا قلت لكم ما تدخلونيش في المشاكل، انا انسانه خاطيني المشاكل، نكره المشاكل، انا انسانه ضد المشاكل، مشاكل منا وانا ملهيه، قلت لكم 1000 مرة. انا انسانه حبيت نجي نعطي شخص، نمد، اعطي مثال عن الشخص المتصالح مع نفسه، عن الشخص اللي يحب الخير، عن الشخص اللي صح انا بدي اثبت للناس انه انا انسانه خيره صالحه، مازال فيا النية هذيك والطيبه. وشنو عيب؟ بالعكس لازم، لانه راني نشوف كثر الشر، لازم نكون هكذا باش نعطي للناس، نعطي لهم الامل انه الدنيا هذه مازال فيها الخير، مازال فيها التسامح، مازال فيها القلب الطيب. لازم ضروري، المفروض لازم هكذا. كيفاه نحاربوا الشر ونحاربوا الافات اللي ماشي مليحة، الافات اللي ماشي مليحة نحاربوهم بالشغلات اللي مليحة، ماشي نروحوا السل. عمرك ما يتلاقى. قولوا لي راني غلطه ولا لا؟ قلت لكم كاين شغلات ما نسمحهمش، كاين شغلات ما نسمحهمش مثلي مثلكم، ولكن كاين شغلات واحدة اخرى مثلا عادي normal. شكرا بنت البارود. ايه وكمان فكرتوني، يعطيكم الصحة. نسيتوني في كلشي، مصيبة نسيتوني خلاص دوكا c'est bon، فهمتوا الدرس، فهمتوا الدرس. يلا غلقوا الكراريس خلاص دوكا. واش حبيت نفكركم حبيباتي حبايبي، لننتقل الى الموضوع المهم اليوم اللي حبيت نحكي لكم عليه، وهو كالتالي: المشاركة في مسابقة مصممين شيناز العدد الثاني. المفروض سمعتوا كلكم بالمسابقة. حبيت نقول لكم حاجة، فكروني. المصممين اللي راح يشاركوا باذن الله هذه المرة في سبعة مواضيع، 7 او 8 مواضيع، ما شفيتش وما بتذكر. واخر اجل، الموضوع الاول هو بالنسبة للمصممين شاهيناز، يصمموا لي على الترويج، شاهيناز كمروجة وش درت كامل على الترويج واللباس التقليدي، d'accord؟ هذا هو الموضوع الأول. ماذا بيا تشاركوا إن شاء الله فيه وتكونوا كلكم يعني داخلين منار وكلكم داخلين في المسابقة. أنا ماذا بيا، أنا تحمست نشوف الأعمال. الله الله، نحب الاعمال تاعكم، نحب التصميمات تاعكم. ما نكذبش عليكم، اقسم بالله العلي العظيم لساتني برجع للتصميمات القديمة كل يوم ونشوف ونتفرج. امنوا ولا قعدوا، غير نتفرج ديما دايما، افوت على التصميمات واتفرج، الشيخ الشايخ كما يقولوا. لا لا، شواق صمي، كلكم صمموا كامل كامل، ما كاش بدون استثناء، الكل، اللي ربحوا اللي المرة اللي فاتت، اللي ما ربحوش، الكل الكل، en général الكل راح يشارك. كلكم عندكم الحق في المشاركه، ولكن اخر يوم راح يكون يوم الاثنين. يوم الاثنين، هذا الاثنين راح يكون اخر يوم التام الموضوع الاول. بعد ما ان شاء الله يكون الموضوع الاول دخلتوا كامل وحطيتوا على الوسمو الشهيناز، التصميمات تاع شهيناز. شكرا بوبيت بارتي. يا عمري انت، توحشناك. راني مع BEM، bon courage عمري، ما كان له، روحي ركزي مع ال BEM تاعك، فرحينا برك بالدراسه. مازال كاين مسابقات. و voilà، الموضوع الاول اللي هو ترويج مروجة التراث الجزائري، هذا هو الموضوع الاول. تصمموا تصميم، تصميمات. وبالمناسبة، شكرا بوبيت بارتي دريمز، thank you يا عمري، شكرا ماروكو بوبيت بارتي. وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. شاهيناز مروجة التراث وجه اعلاني، شكرا. نزيد لك نقاط. شو تزيديني نقطة كي نصمم؟ نزيد لك 10. ميرا شكرا. وبالمناسبة، حظ موفق لكل اللي عندهم مقبلين على الامتحانات، que ce soit ال BEM، ال bac، كلكم كلكم، ان شاء الله ربي يوفقكم، ان شاء الله يا ربي نفرح بكم يا ربي. وركزوا لي على الدراسة parce que الدراسة اهم شيء. اللي راهو هنايا وعنده مقبل على الامتحانات وال BEM وال bac، اخطوكم من اللايفات، اخطوكم مني انا، روحوا، انا نسال منكم تفرحوني بالنتائج تاع الدراسه، sinon نزعف. شكرا ديريك. فهمتوا دوكا؟ مهم نعاودوا نولوا لموضوعنا. اليوم الاثنين ان شاء الله يكون اخر اجل، يعني تحطوا كامل تصميمات. على بالكم ما هو الموضوع تاع التصميمات، ماشي كيما في الخطرة اللي فاتت كل واحد كيفاش صمم. هذا موضوع واحد، مراوجة التراث الجزائري، d'accord؟ بعد كي نفوتوا في التصميمات في هذا l'étape، step الاولى، الموضوع الاول هذا، يعني مرحلة بمرحلة مثل التصفيات، كيما The Voice، كيما شغل مرحلة بمرحله، عندنا la finale، semi-finale. فهمتوا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ال prime الاول، prime.